ويأتي يلا يا مريم. شو هذا؟ عن جد. يلا مرحبا يا عن جد. يلا. مرحبا أصدقائنا، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم عندنا زينة رمضان، رح نزين البيت معاكم. هلا بدنا نورجيكم زينتنا واحنا بنزين عشان فرحتنا لهذا الشهر الفضيل. يلا معنا نزين ونورجيكم الأغراض. يلا. هي أول كيس، هذا، أوه هذا حلو، شوي شوي نطلع مع بعض. هذا فانوس كبير، وهون هدول شراشف المخدات، وهي هدول كمان، ايه هادي شراشف المخدات بنحطهم على المخدات. والفانوس، شوفوا أصدقائنا هاي ما أحلاها. وهذا الفانوس بضوي كتير حلو، هيك بيتعلق. وهون في هلال ونجمة، وكمان عندنا هدول هيك، بدنا نفردهم ونعلقهم هيك، يعني هلا نشوف هاي شكلهم. أو هذا شرشف طاولة، هيا هيك بنفرد على الطاولة okay هاتي. وهذا هيو، هذا بضوي كتير حلو. هذا شلال كتير طويل، رح نفرده مع بعض. هيا شكل جوب وهلال. yes. واخر اشي واحلى اشي، هو مش اخر اشي، هاي النجمة الكبيرة. أوه. اخر اثنين معانا، هذا الفانوس الملون. هذا من السنة الماضية، تذكروه؟ كتير حلو. هي هذا. وهون اخر اشي هاي الزينة. حلو. yes. فروحة شو بدها تورجينا؟ هاي العرباي. عرباية رمضان. شو بدنا نحط في العرباية فروحة؟ هدول الفوانيس الثلاثة. يلا اضويهم وحطيهم ورجينا. هيك حضوي أول واحد، حنحطه جوا. هاي أصدقائنا أنا حابة كمان هيك برمضان نحط فيها العصير، نحط فيها الحلويات. وهذا هيك، وهذا آخر واحد. wow حلوين. yes. وهدول علبة شوكليت. جواتهم شوكولاتة رمضان. هيهم هيك أشكالهم. yummy. هاي في هلال، في نجوم، وفي يعني مثل هيك. هذه الشوكولاتة أصدقائنا وصلتنا من يارا سويت. يارا سويت بعتت لنا إياهم بمناسبة شهر رمضان المبارك. okay. wow. هيهم. شوفوا الشوكولاتة شكلها بجنن وطعمها صراحة كتير زاكي. راح أحط لكم صفحتها بالإنستغرام صندوق الوصف. روحوا شوفوها أصدقائنا، طعمها كتير زاكي. يلا، وعلب الشوكولاتة هذه وين بدنا نحطها؟ طبعا جوا العرباي. هلا رح أدوق من الشوكولاتة، وأنا حاخد شكل الهلال. ورجينا. شكل الهلال. wow صحتك. على قلبك. أصدقائنا كتير زاكية. okay. وهي عربيتنا جاهزة. كتير حلوة الصراحة. وهلا قبل الزينة أنا جبت لكم مفاجأة كتير حلوة لشهر رمضان الفضيل. شو هي؟ لأنه إحنا شو متفقين بشهر رمضان كل يوم بعد صلاة العشاء وين نروح؟ على التراويح. إن شاء الله نصلي التراويح بالمسجد، وعشان نصلي التراويح أنا جبت لكم هذه المفاجأة. ثقيلة، في pink و purple. شو هدول؟ اي okay. هدول pink و purple. ال pink لفروحة وال purple ليارا لأنه ال pink أصغر. هدول كثير حلو. كمان كل وحدة سجادة صلاة على لون الأواعي. يا كثير حلوين. ان شاء الله عجبتكم؟ كثير حلوة. يلا نبدأ الزينة. يلا. هي wow. ضوء. بس مع لما نطفي الأضواء بيكون أقوى. يلا. هلا نحطه على هلا رح أحط الزينة. wow، هاي الشجرة. شكرا فروحة. عفوا. كثير حلوين. طبعا هي مش كثير مبينة هلا، بس نطفي الضوء حتبين كثير حلوة. غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وامان، علق الافراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب اهلا رمضان، جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان، هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟ موسم العفو أوان الرحمة، فرصة العمر زمان العمل، مركب يعلوه نور الهيبة، قد تجلى فيها من مخمل، عجبا من طامع في الجنة، فتح الباب ولما يدخل. أصدقائنا هلا رح نعمل جولة بعد ما خلصنا زينة رمضان. يلا يلا. رمضان مبارك ورمضان كريم علينا وعليكم، والله يتقبل. أصدقائنا رمضان شهر الخير والطاعة والبركة. أصدقائنا ما ننسى قيام الليل وقراءة القرآن وكمان التسبيح. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، ورمضان كريم، كل عام وانتم بخير.